أهلا بكم في نباش التاريخ. يوم 23 نوفمبر سنة 1872 نشرت صحيفة البشير اللبنانية خبرين مرتبطين بمصر. الخبر الأولاني بيقول إن في رسالة تلغرافية جت من لندن بتقول إن اللورد أنفيلد قابل معتمد من طرف أمير قصا علشان يحتج على استيلاء العساكر المصرية على ولاية بوغوس. هنا أمير قصا المذكور هو الإمبراطور الأثيوبي يوحنس الرابع اللي هو كان إمبراطور أثيوبيا ابتداء من سنة 1871، وإقليم بوغوس ده اللي موجود حاليا في دولة إريتريا. بيكمل الخبر بيقول إن أمير قصا ملك تيجرا، ودي كانت من ألقاب يوحنس الرابع، هو واحد من اللي بيدعو إن إقليم بوغوس يكون تحت حكم الحبشة. ده بالرغم إن السيطرة على الولاية دي اتنقلت ما بين كذا جهة خلال السنين اللي فاتت، وكمان حكمها مرسلون كاثوليك، ده لما من 4 سنين نصب أمير قصا الرحالة مونزنجر والي على بوغوس، إلا إنه ما قدرش يأكد سلطته خلال ولايته وتم نصب مكيدة ليه فاضطر إنه يهرب. ومن ساعة هروب مونزنجر فضلت الولاية دي بدون سلطة مستمرة، فمرة يدخلها عساكر أمير تيجرا ومرة تانية يدخلها أعدائه. واللي كان بيعاني من كل ده هم أهل الولاية نفسهم، لدرجة إنهم كانوا بيدفعوا الضرايب كذا مرة للجيشين اللي بيخشوا، وده أدى إن مواشيهم تتشتت وتنفذ مؤوناتهم. وبيذكر الخبر كمان إن الأوروبيين المقيمين في الإقليم كانوا بيشاركوا أهلها نفس المعاناة. وبيقول الخبر إن الأوروبيين هناك من الإيطاليين والفرنسيين خلصوا كل فلوسهم، وده أدى إلى إن الأوروبيين دول يهربوا سنة 1871 للأراضي المصرية علشان يتلمسوا إغاثة الخديوي علشان يحط حد للأحوال دي. الخديوي ساعتها كان الخديوي إسماعيل، فاستجاب الخديوي إسماعيل لطلبهم وبعت جنوده لولاية بوغوس واستولى عليها ونصب عليها نفس الوالي السابق اللي هو الرحالة مونزنجر. وبيختم الخبر بأن دي كانت شكوى أمير قصا اللي بعتها لإنجلترا على إيد مبعوثه الجنرال كيرخان، وهنا بيحاول أمير قصا إن هو يستميل حكومة إنجلترا لصفه. الخبر الثاني كان في نفس الصفحة، كان بيتكلم عن الفرمان الهميوني اللي صدر من السلطان العثماني، اللي عن طريقه بيدي تفويض للخديوي إسماعيل إنه يقترض على حساب مصر أي أموال يحتاجها. ونشر الخبر تعريب الفرمان في الجزئية دي، وهو إن بما إن إدارة مصر المالية والمادية بقت من سلطة الخديوي، فده يعطي الحق للخديوي السلطة إنه يقترض الأموال من الخارج لأجل حسن حال مصر، وبناء عليه كلما اقتضى الأمر من الآن فصاعدا لسد الحاجة أو لأجل نجاح البلاد، فباستطاعة الخديوي الاقتراض باسم الحكومة المصرية بدون التماس الرخصة، بل بموجب السلطة المعطاة التي تم تثبيتها في 22 رجب 1289 هجرية. في الآخر لو عجبك المجهود دوس لايك وشير وقول لي رأيك تحت في كومنت.